طلاب الصف الثاني الثانوي، أهلا بكم في الدرس الرابع lesson 4 unit 1. الدرس النهارده إن شاء الله هنتكلم عن الووتر، هنتعرف على كل حاجة في الووتر. طبعا هنلاقي عندنا في الشانل بتاع القناة بتاعتنا هنلاقي عندنا lesson 1 وهنلاقي عندنا lesson 2 و lesson 3. هنلاقي اللينكات بتاعتهم موجودة تحت في الديسكربشن، وهيظهر لنا عندنا كمان في الاي اللي هي بتظهر فوق، ونقدر نخش على القناة وهنلاقي في بلاي ليست موجودة باسم Prep.2. Prep.2 هنلاقي فيها كل الفيديوهات اللي فاتت. هنلاقي عندنا كمان في الديسكربشن موجود في لينك، اللينك ده في الملزمة او في الشيت، مشروحة بطريقة سهلة بسيطة جميلة، هتقدر تساعدنا ان احنا ممكن ناخدها نحل منها، هتبقى الموضوع اسهل وابسط ان شاء الله. والنهارده lesson 2، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك شير سبسكرايب، ويلا بينا نبدا في lesson 4 اللي هو الووتر. هنتكلم عن الووتر، هنعرف الووتر، هنتعرف يعني اليوزز اوف ووتر، ايه هي استخدامات الووتر، هنعرف ايه هي البروبرتي الاستراكشر اوف ووتر، الووتر ده بيتكون من ايه، الموليكيولز ده بيتكون من ايه، البروبرتيز اللي هي الفيزيكال بروبرتيز والكيميكال بروبرتيز، وفي النهايه خالص هنتعرف على الووتر بوليوشن. ووتر ايه؟ بوليوشن. يلا بينا نبدا في اول حاجه اللي هي الامبورتنس اوف water. ايه الامبورتنس اوف ووتر؟ هل الووتر بتاعتنا دي is important or not important؟ ليه هي مهمه؟ ليه هي مهمه؟ عشان هي بنستخدمها في many fields، في مجالات كتيره. ايه المجالات اللي احنا ممكن نستخدم فيها الووتر ده؟ اول مجال عندنا اللي هو agriculture field. agriculture field. ايه الاجريكالتشر فيلد ده؟ اللي هو مجال الزراعه، ان احنا ممكن نستفيد من الووتر في مجال ايه؟ الزراعه. يبقى ده نمبر 1 agriculture field. تمام. ايه الاستخدامات الاخرى للووتر؟ عندنا حاجه اسمها الاندستريال فيلد. الاندستريال فيلد ده اللي هو مجال الزراعه، مجال الصناعه، مجال الصناعه. طيب ثالث مجال اللي هو البيرسونال فيلد. البيرسونال فيلد ده اللي هو المجالات الشخصيه زي الواشنج، زي ما احنا شايفين كده احنا بنعمل واشنج هاندز، ده يعتبر بيرسونال فيلد. لازم ممكن نستخدمها في مجال الكوكينج. الكوكينج ده هتعتبر عندنا بيرسونال فيلد. يبقى كل الحاجات دي بنسميها بيرسونال فيلد. يبقى احنا لما نيجي نتكلم على الامبورتنس اوف ووتر هنلاقي عندنا 3 فيلدز مهمين جدا بنستخدم فيهم الووتر، زي الاجريكالتشر فيلد، الاندستريال فيلد، والبيرسونال فيلد. ده كده اللي هي الاستخدامات بتاع الووتر. ويبقى كده خلصنا اول جزء عندنا اللي هو الامبورتنس اوف ووتر. امبورتنس اوف water. ده كده الامبورتنس اوف ووتر. نيجي بعد كده عندنا الستراكشر اوف ووتر. structure of water. structure of water يعني الووتر ده بتتكون من ايه؟ ايه هي مكونات الووتر؟ طبعا وبما اننا بنتكون على الووتر فاحنا بنتكلم على مين؟ بنتكلم على الووتر ايه؟ molecule. water ايه؟ molecule. الووتر molecules ده بيتكون من ايه؟ تعالوا نشوف. اول حاجه عندنا الووتر ده كده بنسميها الاكسجين اتوم، وعندنا 2 هيدروجين atoms. يبقى الووتر consist of، اول حاجه عندنا water oxygen atoms، 1 oxygen atom و 2 hydrogen atoms. يبقى لما نيجي تاني نقول الووتر consist of what؟ هنقول الووتر consist of 1 oxygen and 2 hydrogen. تاني يبقى 1 oxygen atom 2 oxygen atoms. واحنا كده بنتكلم على مين؟ على الووتر molecules. الووتر ايه؟ molecule. يبقى الووتر molecules consist of 1 hydrogen atom and 2 hydrogen atom. Again 1 oxygen atom 2 hydrogen atom. ده ال structure of water. يبقى نقولها تاني، يبقى 1 oxygen atom 2 hydrogen atom. هنلاقي الاكسجين اتوم مرتبط معانا اهو، ده كده بنسميها بوند. البوند ده نوعها ايه يا شباب؟ البوند اللي موجوده بين الاكسجين والهيدروجين اللي هي البوند دي، البوند دي هتبقى اسمها covalent bond. ففي بوند بين الاكسجين والهيدروجين ده كده covalent، وفي بوند كمان في اليمه الثانيه هنا كده بين الاكسجين والهيدروجين ده كوفالنت كمان. يبقى هنا عندنا 2 كوفالنت بوند، 2 بس خلي بالنا انها سنجل كوفالنت بوند مش دبل زي ما احنا خدنا السنه اللي فاتت دبل وتريبل وسنجل. ليه؟ لان الاكسجين هنا بيعمل شير بالكترون والهيدروجين هنا بيعمل شير بالكترون، فده البوند ده الكوفالنت بوند ده بتبقى ايه؟ بتبقى سنجل، فبنقول عليها سنجل كوفالنت بوند. فعندنا بوندها وفي بوندها، يبقى عندنا 2 single covalent bond. يبقى عندنا 2 single covalent bond. يبقى تاني، يبقى الاكسجين consist of 1 oxygen atom 2
2 هيدروجين اتوم بينهم 2 سنجل كوفالنت بوند 2 سنجل كوفالنت بوند. لو لاحظنا في البوند هنا هنلاقي ان في انجل بين التو بوندز دي. الانجل ده ايكوال كام؟ قال لي الانجل ده ايكوال 104 0.5. ده قيمه الانجل اللي هي between two single covalent bond. ده الانجل between two single covalent bond. يبقى نقولها تاني، يبقى الستراكشر اوف water، نقول الووتر فيه 1 oxygen atom 2 hydrogen atoms، والاتومز دول مرتبطين ببعض ب 2 سنجل كوفالنت بوند، بينهم رابطه كوفالنت. هي سنجل عشان كل اتوم بيعمل شير بالكترون، وعندنا 2 بوندز رابطتين اتنين، والرابطتين دول في بينهم انجلها، قيمه الانجل دي كام؟ 104.5. ده كده الاستراكشر اوف ايه؟ ووتر. يبقى احنا عرفنا لحد الان حاجتين، الامبورتنس اوف ووتر والاستراكشر اوف ايه؟ ووتر. الامبورتنس اوف ووتر عرفنا الفيلدز زي الاجريكلتشر والاستراكشر والاندستريال والبيرسونال. الاستراكشر اللي هو المكونات الووتر موليكيول، عرفنا ان هي 1 oxygen atom و2 hydrogen atoms بينهم single covalent bond. ال2 single covalent bond بينهم انجل، الانجل ده مقدارها كام؟ 104.5. ده كده الستراكشر اوف ووتر موليكيول. structure of water ايه؟ molecule. في مشكله في الجزء ده؟ الموضوع ده سهل قوي بسيط قوي، مفيش مشكله لحد الان. طيب عندنا حاجه اسمها الووتر polar water molecules. احنا عرفنا من lesson 2 ان عندنا حاجه اسمها electronegativity. ايه؟ negativity. وقلنا electronegativity ده ان كل atom has ability to attract electrons of covalent bond، وخدنا 2 example زي اللي موجود في البوند بين الاكسجين والهيدروجين، ده كده covalent bond. قلنا كل الاكسجين ده عنده قدره ان هو يشد الالكترون ده عنده، والهيدروجين ده عنده قدره ان يشد الالكترون ايه؟ عنده. بس قلنا الفرق بقى ان الاكسجين القدره بتاعته ان هو يشد الالكترونز اكتر، فالالكترونيجاتيفيتي بتاع الاكسجين اكبر من الالكترونيجاتيفيتي بتاع الهيدروجين. وعشان كده قلنا في الليسون 2، لو انت ما اتفرجتش عليه ارجع اتفرج عليه، ان الووتر ده is polar ايه؟ compound. وخدنا اكزامبل كمان اللي هو الامونيا جاز، ده الهيدروجين مرتبط بثلاثه ايه؟ مرتبط بثلاثه هيدروجين، النيتروجين مرتبط بثلاثه هيدروجين، الالكترونيجاتيفيتي بتاع النيتروجين اكبر من الهيدروجين، وعشان كده ان النيتروجين ده ايه؟ الامونيا ده بنقول عليه ايه؟ polar ايه؟ compound. طيب هل الووتر بولر كومباوند؟ ايوه لسه قايلين ان الووتر ده بولر كومباوند. طب ليه الووتر بولر كومباوند؟ قلنا ليه؟ عشان الالكترونيجاتيفيتي بتاع الاكسجين اكبر من الالكترونيجاتيفيتي بتاع الهيدروجين. فلو خدنا الديفرنس ان electronegativity between الاكسجين والهيدروجين هنلاقيها relatively high. هنقول عليها ايه؟ relatively high. ومعنى انها relatively high يبقى كده الووتر is a polar compound. يبقى ما يجي يقول لي give reason الووتر is polar compound. ليه الووتر is polar compound؟ هقول له because the difference in electronegativity between oxygen and the hydrogen is relatively ايه بقى؟ ركز، is relatively high. تاني يبقى اقول لك give reason الووتر give reason الووتر is polar compound. ليه الووتر is polar compound؟ or because the difference in electronegativity between oxygen and hydrogen is relatively high. تمام. معنى كده ان الاكسجين بيشد الالكترونز عنده، فبيبقى الاكسجين كده ايه؟ نيجاتيف، والهيدروجين بيفضل بدون الكترون، فبيبقى الهيدروجين بوزيتيف. ده كده بالنسبه لمين؟ للموليكيول الواحد. طب لما الموليكيولز ده يبقى من يمة الاكسجين نيجاتيف ومن يمة الهيدروجين بوزيتيف، طب لو جه جنبيه موليكيول تاني زي ده كده اكسجين، وعندنا مين؟ هيدروجين، وادي كمان مين؟ هيدروجين، ايه اللي هيحصل؟ بيحصل بينهم ده طبعا بوزيتيف والاكسجين ده نيجاتيف، بيحصل بينهم حاجه اسمها electrostatic attraction force، تجاذب الكتروستاتيكي. تجاذب ايه يا شباب؟ الكتروستاتيكي، بنقول عليه electrostatic attraction force. electrostatic attraction force هو الخطوط المنقطه دي، ده بوند جديده. البوند دي بنسميها هيدروجين
بوند تاني بنقول عليها ايه؟ هيدروجين بوند. يبقى بسبب البولاريتي بتاع الووتر، بسبب ايه؟ البولاريتي بتاع الووتر، ان الووتر ده از بولر. ليه هو بولر؟ عشان في ديفرنس في الالكترون اكتيفيتي بين الاكسجين والهيدروجين. فالاكسجين خد الالكترونز كلها عنده، والهيدروجين فضل من غير الكترون، فاصبح عندي الاكسجين ده بوزيتيف تشارج، والهيدروجين ده الاكسجين ده نيجاتيف تشارج، والهيدروجين ده بوزيتيف تشارج. فايه اللي يحصل؟ ده بالنسبه للموليكيول الواحد. لما يجي موليكيول تاني جنبيه يحصل بينهم electrostatic attraction force اللي بنسميه تجاذب الكتروستاتيكي. التجاذب الكتروستاتيكي ده بيحصل between water molecules، بيحصل between ايه؟ الووتر molecules. فبسبب كده بينشأ عندنا رابطه جديده. الرابطه الجديده دي بنسميها ايه؟ بنسميها هيدروجين بوند. ده كده اسمها هيدروجين، بنسميها ايه؟ هيدروجين ايه؟ بوند. هيدروجين بوند. يبقى الهيدروجين بوند ده نشأ بسبب مين؟ بسبب البولاريتي بتاع مين؟ الووتر. بولاريتي اوف ايه؟ ووتر. ماشي؟ يبقى احنا بنقول التايب اوف ويك electrostatic attraction force originated between water molecules. هنخلي حته مهمه قوي. ايه هي؟ لو قل البوند اللي في الووتر مولكيول، البوند اللي في الووتر مولكيول، يبقى ده اتس covalent bond، single covalent bond. ده بالبوند اللي هي between water molecule، يبقى ده اسمها ايه؟ hydrogen bond. يبقى التاني البوند اللي موجوده جوه المولكيول ده اسمها single covalent bond. طب لو عندي two molecules هيحصل بينهم weak electrostatic. الويك electrostatic ده اللي هي البوند دي، البوند ده هتبقى اسمها ايه؟ اسمها هيدروجين ايه؟ بوند. هيدروجين بوند. يبقى احنا عندنا الووتر فيه two bonds، هيدروجين بوند وسنجل كوفالنت بوند. نقولها تاني، سنجل كوفالنت بوند وهيدروجين بوند. السنجل كوفالنت بوند ده البوند اللي هي بين الهيدروجين والاكسجين بس في نفس الموليكيول. انما الهيدروجين بوند ده البوند اللي بين الاكسجين والهيدروجين اللي هي بين موليكيولز. بين ايه؟ موليكيول. ده كده اللي هي الهيدروجين بوند. فيجي زي ما احنا شايفين اهو، ده كده الالكتروستاتيك اتراكشن فورس اللي احنا بنسميه ايه؟ الهيدروجين بوند. ده كده الهيدروجين ايه؟ بوند. فالهيدروجين بوند ده بيقول لي الووتر molecules are linked together by hydrogen bond. ده السبب ايه؟ ده بسبب ال higher electronegativity between oxygen and hydrogen. عرفنا الالكترونيجاتيفيتي بتاع الاكسجين اكبر من الهيدروجين، فلو خدنا الديفرنس في الالكترونيجاتيفيتي هنلاقي ان هو relatively high. فلما يجي يقول لي الووتر ده مرتبط مع بعضه بهيدروجين بوند، اقول له because the difference in electronegativity between oxygen and hydrogen is relatively high. او ممكن اقول due to the higher electronegativity of oxygen compared with hydrogen. ده كده بنسميها الهيدروجين بوند. تعالوا نشرح يعني ايه هيدروجين بوند ونفسرها. مفيش كلام جديد، هو نفس اللي احنا قلناه. ده كده ووتر موليكول، ده الاكسجين خد الهيدروجين، خد الالكترونز، فبقى نيجاتيف ايه؟ تشارج. يعني كل الاكسجين ده نيجاتيف تشارج، ده نيجاتيف تشارج، ده نيجاتيف تشارج، وده برضه نيجاتيف ايه؟ تشارج. هيفضل الهيدروجين عندنا بدون الكترونز فهيبقى بوزيتيف، وده بوزيتيف، وهكذا الهيدروجين هيحصل بينهم ايه؟ بوزيتيف. طبعا عندنا دي كده نيجاتيف اهو، وده كده عندنا ايه؟ بوزيتيف اهو. هيحصل بينهم ايه؟ electrostatic attraction force. electrostatic attraction force. electrostatic attraction force ده سميناه عندنا مين؟ الهيدروجين بوند. سميناه الهيدروجين ايه؟ بوند. يبقى electrostatic attraction force ده الهيدروجين ايه؟ بوند. يبقى الهيدروجين بوند ده عباره عن ايه؟ عباره عن electrostatic attraction force. electrostatic attraction force. اوكي، يبقى بنقول عليها electrostatic ايه؟ attraction ايه؟ force. ده اللي هي مين؟ الهيدروجين بوند. يبقى لما نيجي نقول what's hydrogen bond هنقول it's a type of weak electrostatic attraction force originated between the molecules of a polar compound. يعني البوند ده موجوده في كل البولر كومباوند مش في الووتر بس. والبوند ده هي اللي هي مسؤوله عن الابنورمال بروبرتيز اوف ووتر. فخلي بالنا دي كده اللي هي مين؟ ده كده اللي هي الكوفالنت بوند. كوفالنت بوند اللي هي between oxygen and hydrogen بس في نفس مين يا شباب؟ بنفس الموليكيول. ده بنفس الموليكيول. ده موليكيول وده ايه؟ موليكيول تاني.
هينشأ بينهم ايه؟ electrostatic attraction force. الالكتروستاتيك اتراكشن فورس سميناه ايه؟ سميناه هيدروجين بوند. اسمه ايه؟ هيدروجين ايه؟ بوند. يبقى احنا كده عرفنا مين؟ الهيدروجين بوند والكوفالنت بوند. بس نخلي بالنا ان الكوفالنت بوند ده سترونج والهيدروجين بوند ده از ويك. فيبقى الهيدروجين بوند is weaker than the covalent bond. ونخلي بالنا ان الهيدروجين بوند ده هي المسؤولة عن الابنورمال properties of water، اللي هي الخواص بتاع المية بتبقى خواص غير طبيعية بنسميها abnormal properties of water. abnormal properties of water. يعني لما يجي لي سؤال ويقول لي give reason ال abnormal properties of water، ليه الووتر لها abnormal properties؟ هقول له due to the hydrogen bond. due to the hydrogen bond. يبقى مثلا يقول لي abnormal properties of water، هقول due to the abnormal properties of water. نيجي بعد كده على حاجة مهمة اللي هي ال properties of water. عندنا two types of properties. عندنا حاجة اسمها physical properties وحاجة اسمها chemical properties. الفيزيكال بروبرتيز ده اللي هي بنقول عليها الخواص الفيزيائيه اللي هي عامه بتبقى مرتبطه بالستيتس والشيب والشكل والحاجات دي. والكيميكال بروبرتيز ده بتبقى مختصه بالستراكشر شويه. فكلمه فيزيكال يعني شيب والكيميكال يعني الستراكشر اللي هي التركيب بتاعها. فهنا هنتكلم على الفيزيكال بروبرتيز اللي هي الخواص الفيزيائيه والكيميكال بروبرتيز اللي هي الخواص الكيميائيه. عندنا في الفيزيكال بروبرتيز اول حاجه ان الووتر موجوده في 3 ستيتس هنعرفهم دلوقتي. نمبر 2 ان الووتر ده is good polar solvent وهنتعرف يعني ايه polar solvent. عندنا بعد كده الرايزنج اوف water boiling point and its freezing point، ان درجه حراره الميه كبيره، درجه اللي هي درجه الغليان ودرجه التجمد مرتفعه شويه. وهناخد كمان هنتعرف على كل ده بالتفصيل، وهناخد الدنسيتي بتاع الووتر بتقل لما يتحول تو سوليد. ده كده الاربعه دول هناخدهم بالنسبه لمين؟ بالنسبه للووتر. فهنسميهم دول الفيزيكال بروبرتيز اوف ووتر. فيزيكال بروبرتيز اوف ووتر. نيجي بعد كده لمين؟ للكيميكال بروبرتيز اوف ووتر. اول حاجه عندنا ان الووتر has a neutral effect on litmus paper. طبعا الليتمس بيبر زي ما احنا عارفين في عندنا منه red وفي منه blue، وعندنا الووتر ده is neutral. يعني ايه neutral؟ يعني doesn't affect. هنعرفها بالتفصيل وهنعمل experiment عليها. تاني حاجه هناخدها في الكيميكال بروبرتيز اللي هي الالكتروليزيس اوف ووتر، اللي هو التحليل الكهربي للووتر. هنتعرف النهارده في الفيديو ده اللي هو الفيزيكال بروبرتيز اوف ووتر، وهنعمل فيديو تاني للكيميكال بروبرتيز ان شاء الله. ده هيبقى الفيديو القادم. والفيديو اللي بعده هناخد الووتر بوليوشن اللي هو الحاجات اللي بتعمل بوليوشن يعني بتلوث الميه. نيجي لاول حاجه اللي هي الفيزيكال بروبرتيز. اول حاجه في الفيزيكال بروبرتيز طبعا احنا عارفين ان الووتر از يونيك ماتر، يعني خواص الميه مش زي خواص اي حاجه. ان الووتر موجوده دي في 3 ستيتس. ال3 ستيتس اللي احنا عارفينهم اللي هم السوليد والليكويد والجاز. سوليد ليكويد اند جاز. يعني الووتر ممكن تبقى موجوده سوليد. السوليد ده اللي هو الايس، والليكويد ده اللي هو النورمال ووتر، والجاز اللي هو الووتر ايه؟ فيبر. ووتر فيبر. ده كده ان الووتر موجوده في 3 ستيتس. 3 ستيتس اللي هم solid liquid and gas. solid liquid and gas. يبقى اول حاجه عندنا ده الايس. الايس ده يعتبر بالنسبه لنا solid. يبقى الووتر ممكن تبقى موجوده solid وممكن تبقى موجوده ووتر. الووتر ده يعتبر liquid وموجوده ووتر فيبر اللي هو يعتبر ايه؟ جاز. فالووتر هنا لها كام ستيتس؟ it has 3 states: solid, liquid and gas. ده اول properties للووتر، ان الووتر exists in 3 states، وده تعتبر physical properties خاصيه فيزيائيه. يبقى بنقول الووتر موجوده solid as ice, liquid as water vapor, gaseous state يعني زي الووتر vapor. ده كده اول property عندنا ان الووتر exists in 3 states. 3 states. نيجي على تاني حاجة عندنا ان الووتر is good polar solvent. good polar solvent. هنعمل experiment. هنجيب تيوب كوباية فيها مية، هنحط فيها هنا كده sugar، تمام، وهنحط كمان water salt. يبقى احنا عندنا في الكوبايتين واحدة فيها sugar واحدة، وهنبدأ نقلب
نقلب باستخدام السبون، هنلاقي عندنا ان الشوجر ده dissolve in water. dissolve in water يعني اختفى في الوتر، داب في الوتر، ما عادش موجود. هنا السولت الشوجر اللي موجود، الشوجر خلاص ما عادش موجود. هنا الشوجر حصل له ايه؟ حصل له dissolve، داب في الميه. dissolve يعني داب في الميه. طيب هنا هنجيب بيكر او كوبايه فيها ميه، وهنحط ده كده معانا ايه؟ اويل، وهنعمل ستيرنج باستخدام سبون، نقعد نقلب. هنلاقي ان الاويل مش بيدوب في الميه، فنقول ان الاويل doesn't mix with water. يبقى هنا هنطلع بايه بقى؟ ان عندنا 12 bakers with، عرفنا ده الاكسبيرمنت. هنحط ميه وهنحط هنا شوجر، يعني ده كده احنا حطينا هنا ده كده شوجر، وهنخلي ده مش شوجر، هنخلي ده سولت. يبقى احنا عندنا 3 كوبايات. الكوبايه الاولى حطينا فيها ووتر وسولت، والكوبايه الثانيه شوجر ووتر، والثالثه اويل ووتر. وهنعمل ستيرنج. هنلاقي السولت ده حصل له ديزولف، يعني داب في الووتر. الشوجر ده حصل له ديزولف. هنا الاويل ما حصلوش ايه؟ ديزولف. doesn't ايه؟ dissolve in water. فبنقول ان هو doesn't dissolve in water. تمام؟ ده كده الاكسبيرمنت. يبقى هنا هنلاقي السولت ده بنسميه ايونيك كومباوند. ايونيك ايه؟ كومباوند. ليه؟ لان هو عنده ايونيك بوند. الشوجر هنا بنقول عليه covalent كومباوند. ليه هو كوفالنت كومباوند؟ عشان هنا هو عنده كوفالنت بوند. الاويل برضو كذلك هيبقى كوفالنت كومباوند. كوفالنت ايه؟ كومباوند. يبقى احنا عندنا الايونيك بوند ده بيدوب في الميه. طب الكوفالنت بوند مش كل الكوفالنت بوند بيدوب فين؟ في الميه. ففي كوفالنت بوند بيدوبوا في الميه زي الشوجر، وفي كوفالنت بوند مش بيدوبوا في الميه زي الاويل. فاحنا هنقول كده عندنا ان both sugar and salt dissolve in water، انما الاويل doesn't dissolve. هنيجي نفسر وهنقول ليه. هنقول ان الايونيك كومباوند زي مين؟ زي ما قلنا عندنا السولت. السولت ده ايونيك كومباوند فبيدوب في الميه، فبنقول معظم الايونيك كومباوند dissolve in water. طبعا لما هنكبر ان شاء الله هنعرف ان الايونيك كومباوند بيتحولوا ويبقى عندنا حاجه اسمها ايه؟ ايونز. فالايونز ده سبب ان الايونيك كومباوند dissolve in water. انما الكوفالنت كومباوند مش بيدوبوا في الووتر. ليه مش بيدوب؟ some covalent compound يا شباب معلش، عندنا الكوفالنت كومباوند في منه بيدوب وفي منه مش بيدوب. الشوجر ده من الحاجات اللي بتدوب في الووتر، لانه بيعمل ايه؟ بيعمل عندنا هيدروجين بوند مع مين؟ مع الووتر. هنقول because it forms hydrogen bond with water. يبقى لما نيجي نقول الايونيك كومباوند dissolved in water as table salt اللي هو الصوديوم كلورايد. هنقول ليه؟ لان because water is a good polar solvent. because water is a good polar solvent. طب الكوفالنت كومباوند as sugar dissolved in water، هنقول لانه بيعمل hydrogen bond with water because it forms hydrogen bond with water. طب الحاجات اللي هي زي الاويل اللي مش بتدوب في الووتر، ليه؟ لانها ما بتعملش hydrogen bond with water. يبقى لما يجي يقول لي most of covalent compound as oil can't dissolve in water only because oil molecules cannot form hydrogen bond with water. يبقى احنا لو قسمنا كده عندنا، هنقسم كده هيبقى عندنا الايونيك كومباوند. الايونيك كومباوند دول بيعملوا ايه؟ dissolve in water. ليه بيدوبوا في الووتر؟ لان الووتر is good polar solvent. ده كده مين؟ الايونيك كومباوند. هنيجي على الكوفالنت كومباوند. هنلاقي الكوفالنت كومباوند في جزء منه dissolve وفي don't dissolve. don't يا شباب dissolve. طيب ليه عندنا الديزولف ده زي مين؟ قلنا زي الشوجر. طب ليه الشوجر dissolve؟ ليه؟ عشان هو بيعمل form hydrogen bond. form ايه؟ hydrogen bond. تمام؟ طب ليه ده الدونت dissolve زي مين؟ قلنا زي الاويل. طب ليه الاويل مش بيدوب؟ هنقول because it doesn't ايه؟ doesn't form
hydrogen bond. It doesn't form hydrogen bond. ومن هنا كده بقى بنقول ان الووتر is good polar compound. good polar ايه compound. يبقى لما يجي يقول لي water is polar compound هقول له because most of covalent compound as oil don't dissolve و some covalent compound dissolve as sugar وكل most of ionic compound dissolve. تاني يبقى اقول الwater is good polar solvent. هقول ليه؟ هقول because most of ionic compound dissolve in water as table salt as a table salt والtable salt بنسميه صوديوم كلورايد اللي هو NaCl. One some of covalent compound dissolve as sugar because it forms hydrogen bond و some of covalent compound don't dissolve as oil because they don't form hydrogen bond. ويبقى كده خلصنا number 2 ان الwater is good polar solvent. وسولر solvent يعني بيدوب معظم الحاجات، يعني معظم المواد بتدوب فيه. يعني most of substance dissolve in بنقول عليها most of substance dissolve in يعني معظم المواد بتدوب فين؟ في الووتر. يبقى احنا عرفنا ان الووتر موجود في 3 states اللي هم solid liquid gas اللي هم ice water vapor. وعرفنا ان الووتر ده is good polar solvent. ده البروبرتي الثانيه. نيجي بعد كده ال rising of water boiling point and its freezing point. طبعا ال boiling point of water اللي احنا عارفينه ان هي 0 سيليزيوس. الووتر بويلنج اللي هي 100 سيليزيوس ديجري والفريزنج بوينت بتبقى 0 سيليزيوس ديجري. البويلنج ده يعني الووتر يتحول ويبقى فيبر، بيتحول ل ووتر فيبر. انما الفريزنج ده يعني الووتر هيتحول ويبقى ايس اللي هي بنسميها freezing يعني change water into ice. انما البويلنج اللي هي temperature للووتر عندها يتحول ويبقى water vapor. طيب احنا لو بصينا عندنا اللي هي البويلنج بوينت اوف ووتر freezing بوينت اوف ووتر هنلاقي البويلنج بوينت اوف ووتر طبعا اقل من 100 ده المفترض، والفريزنج بوينت هيبقى اقل من الزيرو ده المفترض. يبقى البويلنج بوينت اوف ووتر اقل من 100 والفريزنج بوينت اوف ووتر اقل منين؟ من 0 سيليزيوس ديجري. بس في الطبيعي طبعا مش كده. الطبيعي ان البويلنج بوينت اوف ووتر 100 والفريزنج بوينت اوف ووتر 0. ده بايه السبب؟ ان خلى البروبرتيز بتاع الووتر اب نورمال. السبب في كده الهيدروجين بوند. فبنيجي نقول البيور ووتر بويلز ات 100 والبيور ووتر freezes at 0 سيليزيوس ديجري. السبب في كده ايه؟ هنقول due to the presence of hydrogen bond. due to the presence of hydrogen bond between water molecule. تاني يا شباب يبقى البروبرتيز بتاع الووتر ان هي rising its boiling point و freezing point. فهيبقى البويلنج بوينت اوف بيور ووتر 100 والفريزنج بوينت هتبقى 0. والسبب في كده موجود مين؟ الهيدروجين بوند بين ايه؟ water molecules. يبقى نقول due to the presence of water molecule of hydrogen bond between water molecule. وده كده الفيزيكال بروبرتي الثالثه. يبقى احنا كده خلصنا 3 physical property. نيجي بعد كده عندنا water density decrease on freezing. water density decrease on freezing يعني الميه لما بتتجمد الدنسيتي بتاعتها الكثافه بتاعتها بتقل. وده السبب ان احنا بنلاقي لو حطينا تلج في الميه بنلاقي لو احنا جبنا كوبايه كده وحطينا فيها ده كده ميه وحطينا هنا ايس هنلاقي ان الايس بيعمل ايه؟ الايس بيعمل فلوت. يعني ايه فلوت؟ يعني بيدفو على سطح الميه. ايه السبب ان الايس بيعمل فلوت اون ذا ووتر سيرفيس؟ السبب في كده ايه؟ ان بنقول ان الدنسيتي بتاع الووتر بتقل لما الووتر بيتجمد. ايه السبب في كده؟ بنقول لما التمبريتشر بتاع الووتر توصل ل 4 سيليزيوس ديجري. تاني الووتر ده درجة الحرارة بتاعته هتقل لحد ما يوصل ل 4 سيليزيوس ديجري. ايه اللي هيحصل؟ الموليكولز دول هيبدأوا يتجمعوا مع بعض. ده بايه اللي بيخليهم يتجمعوا؟ الهيدروجين بوند. طب لما يتجمعوا مع بعض بيعملوا ايه؟ قال لي بيعملوا حاجه اسمها كريستالز. الكريستال ده بتبقى شكل هيكسوجينال. شكل الهيكسوجينال ده اللي هو بنسميه شكل سداسي، بيبقى عامل زي الشكل السداسي كده.
بيبقى شكل سداسي كده، ده بنسميه هيكسوجينال شيب. هيكسوجينال شيب، ادي الهيكسوجينال شيب. كل الشيبس دي لما تبدا تتجمع مع بعضيها ايه اللي يحصل؟ هيبقى في سبيسز، يعني شايفين الهيكسوجينال ده كده، بص في سبيسز اهي، ده كده سبيسز بين الشيبس دي. طيب الشيب السبيسز ده بتخلي الشيبس ده تاخد مور فوليوم. يبقى عندنا الفوليوم لما بيزيد، واحنا عارفين ان الدنسيتي ايكوال ماس اوفر فوليوم، فهنا الفوليوم عمال بيزيد انما الماس دي ما بتتغيرش، ده كده ايه؟ كونستانت. يبقى الماس كونستانت انما الفوليوم ده عمال يزيد، فايه اللي هيحصل للدنسيتي؟ الدنسيتي ده انفرس بروبوشنال للمين؟ للماس. فالفوليوم للفوليوم سوري، دنسيتي ده انفرس يعني علاقه عكسيه مع الفوليوم. لما الفوليوم ده هيزيد يبقى الدنسيتي ده يحصل له ايه؟ هيقل. يبقى نقول تاني، يبقى الفوليوم increases and floats on the water surface. طب ليه الفوليوم بيزيد؟ بسبب مين؟ السبيسز بتوين ايه؟ شيبس، الهكسوجينال شيبس، ده السبيس فبتزود الفوليوم، فالفوليوم يبدا يزيد، والفوليوم ده انفرس مع الدنسيتي، فيبدا الدنسيتي يقل. ده اللي احنا شايفينه، ده شكل الهكسوجينال شيب. ده شكل مين؟ الهكسوجينال شيب. كده احنا خدنا الووتر دنسيتي ديكريز اون فريزنج. لو احنا شايفين كده قدامنا، ده كده مين؟ الووتر، وفي ايس اهو، ده ايس. الايس بيعمل ايه؟ بيعمل فلوت. يجي يقول لي give reason ان الايس floats on the water surface only because the density of ice is less than the density of water. ان الدنسيتي بتاع الايس اقل من الدنسيتي بتاع مين؟ الووتر. وهنيجي هنا نقول ان ال highest value of the density of pure water، اعلى قيمه للدنسيتي بتاع البيور ووتر بتبقى كام؟ 4 سيليزيوس ديجري at 4 سيليزيوس ديجري. ولما يبدا هنا كده ال 4 سيليزيوس اهو، لما التمبريتشر تبدا تقل يبدا الدنسيتي يحصل لها ايه؟ يبدا تقل. وهنا lowest value of the density of pure water at 0 Celsius degree. ده كده اللي هي density of water. يبقى ما يجي يقول لي give reason when water freezes its mass doesn't change. طبعا احنا عارفين الرول ده اللي بنحدد منه منها density equal mass over volume. طيب هنا الفوليوم بيحصل له ايه؟ بيحصل له increase. بسبب انكريز قلنا ان هو بيتحول لشكل الهكسوجينال شيب، بياخد شكل الهكسوجينال شيب. شكل الهكسوجينال شيب ده بسبب مين؟ بسبب الهيدروجين بوند. بسبب مين؟ الهيدروجين بوند. فيبدا كل الشيبس دول يتجمعوا على جنب بعض، ففي الحاله دي الفوليوم هنا بيزيد. لما الفوليوم بيزيد الدنسيتي يحصل لها ايه؟ الدنسيتي بيحصل لها decreases. يحصل لها ايه؟ decreases. لما تبدا تقل بحيث ان يفضل الماس هنا كونستانت. الماس هتفضل كونستانت مش هتتغير. تمام؟ ده كده يجي يقول لي الووتر when water freezes its mass doesn't change. اقول له ليه؟ اقول له because on freezing the decrease in its density is compensated by increase in its volume. يعني الزياده اللي هتبقى في الفوليوم هيقابلها نقص في الدنسيتي، بحيث ان الماس هتفضل ايه؟ remains ايه؟ constant. طيب يقول لي although water of oceans freezes at the polar zones the aquatic creatures are still alive. لو رحنا في الاماكن اللي هي بنسميها البولر زونز ده اللي هي الاماكن اللي هي برد جدا زي القطب الشمالي والقطب الجنوب، بنلاقي من فوق كده هنا كده المحيط اللي هو الاوشن بتاعنا، وبيبقى فوق كده طبقه من الايس، وبيبقى تحت كده اللي هم مين؟ المارين كريتشر او بنسميهم الاكواتيك كريتشر. ده اللي هي الكائنات البحريه اللي بتعيش فين؟ تحت الميه. طبعا بتلاقي من فوق كده ايس، ده كده ايس، ومن تحت بقى المارين كريتشر او الاكواتيك كريتشر اللي هي الكائنات الحيه اللي بتعيش فين؟ في الميه. هل التلج ده مش بيأثر عليها؟ خالص مش بيأثر عليها. ده مارين كريتشر اهو، وده كده اللي هو ايس فوق اهو، ده كده ايس. طيب هل الايس ده مش مؤثر؟ لا مش مؤثر. ليه بقى مش مؤثر؟ عشان الووتر ده لما اتحول بقى ايس الدنسيتي بتاعته قل، فحصل له ايه؟ حصل له فلوت. فلما حصل له فلوت طلع فوق، بحيث يبقى الاوشن اللي هو المحيط من فوق تلج ومن تحت ايه؟ ميه عاديه جدا مش بتأثر. فيجي يقول لي give reason زي ده كده although water of oceans freezes at the polar zone. الميه لما بتتجمد في المحيط، الاكواتيك كريتشر اللي هي الكائنات البحريه اللي بتعيش في الميه بتبقى still alive، بتفضل على قيد الحياه مش بتتأثر.
هقول له بسبب ايه؟ هقول له due to the formation of a layer of ice when the surface of liquid water protects in the depth of water from freezing which preserve the life of the marine organism in it. فهتفضل كده المنطقة دي مية والجزء ده هيبقى تلج، فهتتكون طبقة من التلج فوق وتحت هيبقى مية، فالمارين كريتشر أو الأكواتيك كريتشر اللي هي الكائنات الحية هتفضل زي ما هي، مش هتتأثر خالص ولا يحصل لها أي حاجة. ده كده الفيزيكال بروبرتيز. نيجي كده نقول اكزامبل تاني. قال لي putting a glass bottle of completely filled with water in freezer it breaks. لو جبنا ازازه ميه ومليناها لحد الاخر خالص وحطيناها في الفريزر، طبعا الازازه ده لو هي بلاستيك حجمها هيزيد، ولو هي ازاز طبعا هتنكسر. ليه بيحصل لها كده؟ بنقول ليه؟ لان الووتر لما بتتجمد الفوليوم بتاعها بيحصل له ايه؟ increase. يبقى because when water freezes its volume increases. تاني because when water freezes its volume increase. يجي ناخد لايف ابلكيشن. قال لي dissolving the ice of the freezes quickly. لو انا عندي فليزر الثلاجه، فليزر الثلاجه طبعا بنيجي علينا اوقات بنلاقي الفليزر ده متكون عليه ثلج من جوه. لو انا عايز الثلج ده يسيح بسرعه هنعمل ايه؟ هنحط عليه hot water. يبقى بيقول لي it's possible to dissolve the ice of the freezer quickly after disconnecting the electric current. يبقى هفصل الكهرباء عن الفريزر ده او الفريج ده اللي هو الثلاجه in the two، وابدا اسيح الثلج اللي جواها by two ways. الطريقه الاولى ان انا احط على الثلج hot water ماشي، hot water container in the freezer and close the fridge. احط hot water واقوم قافل الثلاجه، فطبعا بسبب الترانسفير في الثلج ده هيحصل له ايه؟ هيسيح. او الطريقه الثانيه ان انا نستخدم ايه؟ الهير دراير اللي هو المجفف بتاع الشعر، بس هنخليه يطلع ايه؟ hot air current، يطلع تيار هواء سخن، ونبدا نحطه في الفريزر فهيبدا يسيح لنا الثلج بتاع الفريزر. يبقى احنا كده خدنا 4 physical properties للووتر، 4 physical properties of water. خدنا ان الووتر exists in 3 states اللي هم solid, liquid and gas اللي هو ice, water and water vapor. عرفنا ان الووتر is good polar solvent. ليه الووتر good polar solvent؟ لان معظم الايون الكومباوند بيدوبوا في الووتر، انما الكوفالنت كومباوند فيه بيدوب وفيه مش بيدوب. اللي بيدوب زي الشوجر لانه بيعمل هيدروجين بوند، واللي مش بيدوب زي الاويل لانه مش بيعمل هيدروجين بوند، ما بيعملش هيدروجين بوند. بعد كده خدنا الرايزنج اوف its boiling and freezing point. عرفنا البويلنج بوينت اوف ووتر 100 سيليزيوس ديجري والفريزنج بوينت اوف ووتر 0 سيليزيوس ديجري. وقلنا بسبب مين؟ بسبب الهيدروجين بوند. وقلنا ان الهيدروجين بوند ده اللي هي مسؤوله عن الابنورمال بروبرتيز اوف ووتر. بعد كده عرفنا ان الدنسيتي بتاع الووتر بتقل لما الووتر بيتجمد، وعشان كده ان الايس فلوتس اون ووتر سيرفيس. ويبقى كده خلصنا الفيزيكال بروبرتيز، الفيزيكال بروبرتيز. ويبقى كده خلصنا اول جزء عندنا في الفيديو اللي هو الفيزيكال بروبرتيز اوف ووتر. وكده ان شاء الله يبقى ده نهايه الفيديو بتاعنا اللي هو الفيزيكال بروبرتيز اوف ووتر. الفيديو القادم ان شاء الله هنتكلم فيه عن الكيميكال بروبرتيز اوف ووتر. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك شير سبسكرايب، وما تنساش تتفرج على الفيديوهات اللي فاتت واضغط لايك، واشوفك في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي هو الكيميكال بروبرتيز اوف ووتر. والى لقاء اخر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.